مسكين كان يحسب ال JSK تسلك ولا تهبط، لقى روحه يحسب للحلاق تاعنا. نخليكم تشوفوا واش صرا في رضواني. Ça va bien لاباس، ça va لاباس. بعث لي عادي تصاور ياك باش نريقليهم. اه يا روح. ها شوف شنو نقيس ولا شتريك ولا شحبسه. ابيض شوف. هم؟ تريكو ابيض. حففت دوكا وجيت. حفظت البارح في الليل. شعر وقيله. دور دور شوي. راسي اللحية. دور هكا، خلي لي شوية l'espace. دور لي، دور لي. دور دور لي طول. voilà normal هكذا، ريقلي روحك bien هاك، مريقل هكذا. راني à l'aise. ça va bien خو. بحال برك يا خو، ما فهمتش. واش بيك؟ بحيت. اه عييت بزاف اخي. عين الله العياط البارح صار. كاش عفسه والله. شنو؟ كاش عفسه تاع البحه هذه. اش داك شعفسه؟ دوك نشوف لك شعفسه هذيك، مور كملوا نشوف لك. انا de façon انا حفاف ماشي طبيب. ماشي طبيب. JSK انت لا؟ JSK. Bien. ما نعرفكش، ماشي شايفك. رضواني. ما نعرفكش. هذا العام. هذا عامك الاول. العام الاول. ما نعرفكش. ان شاء الله تولي تعرف لهنا. اليوم يعرفك مليح باللي مقلق بزاف وواعر. مازال ما شفت والو يا سعدي خويا. قتلتني بصح. اه. نحسن ربي. مش ما يجوز والو باش راك شافسو تريكو، كان خايف على تريكو كان هايا. يا راه صغير. Bon التحفيفه هذه، ال coupe هذه مش تاع اللي تجوز بيها، نبدلها لك ال coupe. مش تاع اللي تجوز فيها. اه يا رضواني، لو كان تعرف كيفاش راح يرجعك. ما عنديش مشكلة. قولي كيراتين. خاطيني كيراتين. كيف ما نعرفش كيراتين. Défrisage. ايه défrisage kératine. كيراتين غالي صاحبي. JSK نعرفهم انا اركاز. لا ما مدنكش للشعر الصح في القلب. ثاني ماشي سهل، انا خادم غير مع les stars وكاع. Ça fait plaisir. 5 سنين في MBC. العبد الضعيف هذا اللي تشوف فيه 5 سنين في MBC. لا لا ما قلتلكش ضايع. ويا ربي احنا كل ضعف اخوي. خادم مع مصطفى الاغا وكاع، تعرف على l'émission تاع مصطفى الاغا وكاع. انا في MBC. ها؟ انت من سيربح المليون. لا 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 لا، l'émission تاع sport، صدى الملاعب. صدى الملاعب مش فاهم. Bon شوف، parce que وتشكاو فيه les ما شحال les points هادو، les points noirs. Normal هذا خليها. لا لا، خبيهم لك. كنت خبيهم. تقول لي واش راح دير برك. دوك الا بقيت شي حد دير وكاع هذه خدمتي خي، انا براسي كان نستيكيك نبدلك de façon. ما تبدلش بزاف برك باش نبقى. انت راك انت ماكش HD، دوكا حنردك HD. يا خويا. راك حابب تبان HD. راك حابب تبان شباب HD. يا خلينا ندبر راسي. اللحية هي ما خرجتش عليك اللحية. معليش، قلت لي ما خليها، قلت لي ما خليها، قلت لي ما خليها. والله. خرجتش عليك شريك. بصح. ما عجبتكش بصح انت ثاني مداير اللحية. هم؟ انت ثاني مداير اللحية. شي كيف كيف، اللي تخرج عليك اللي ما تخرجش عليا، انا خرجت عليا. يا خويا راك أنا تبع على بالك. انا خرجت عليا. الله يبارك، حتى انت صاحبي. الله يسلمك. Ça fait plaisir اخويا. هذه الضربة نخبيها لك. خليها الله يسترك، هذه الضربة برك خليها. دوكا مش رايح تجوز، ماكش رايح كي شعور حتجوز في émission، حتشوف تلفزيون، الناس قاعد تشوفك منا. Justement انا حابب كي يشوفوني بالضربة هذه. والله surtout الضربة هذه. برافلي زعما هكا. Non. ماشي مرض. لا لا خويا، لا لا، انا ولد فاميليا وخاطيني. ايه شفت كيف؟ هذه طحت في الختانة تاع خويا كي كان في عمري عامين. انا هذا مش عارف، ما ترقدش في الليل، ما فهمتش انا. Normalement joueur يرقد بكري. لا لا لا. مسكين رضواني ما يرقدش على جال JSK. شوف شوف شو لسانك معمر اللسان. واش دير خويا؟ معليش تواصل. Bon شعرك. شعرك ماهوش عاجبني انا. يا خويا يا نحيه، جيناك والله، غير هيا غير جيب tondeuse. دوك نستيكيك، دوك برك السيشوار، نروح نستيك. شنو دير لي سيشوار؟ ندير نضربك ب coupe، دوك نبدلك، دوك نقلبك، bon. ماتشيتشي. راك داير الجال؟ مانيش داير الجال، درت بوماطا، ايه درت بوماطا خويا، مصطيف جيت بها طول. هو يابس، هو يابس. شعري مكشرد اخويا، واش راح دير؟ هذا واش حلبت؟ يا عيني يا زرق وشعري يصفر بالسيف. لا لا ماشي، بصح soigner روحك، دير les soins تاعك، دير تبع les soins، زعما chaque semaine تبع les soins، تبع la peau تاعك، شعرك. الله يهدي. راك joueur دوك. صيف انا. راك في راك joueur. malgré joueur. إيه، راك joueur تلعب في JSK. منا اسمعني نقول لك، joueur في ال terrain. انا دنقلي، انا دنقلي، انا كي نربح كي ندخل parce que كي ندخل نشمخ تريكو ونعرق ونخرج ستادي يصفق لي والناس تحبني، والله يكون شعري ما عندي شعر وما عندي. بصح راك دوكا professionnel منا. دوك انايا راني حندير projet، انا نحل صالون غير spécial les joueurs، parce que نشوف les joueurs تاعنا ماشي متهليين في روحهم منا، je sais pas، مش عارف علاه. خويا نتهلا فيهم، نتهلا في ال corps تاعي. déjà معمر قشرة عليك. واش من قشره؟ راك معمر تينسنس يا اخو. قول والله. اقسم بالله راك معمر تينسنس. غرت من شعري والله. لا غير طيرت. كيف عندي شعر كيما هذا؟ غير من الشعر هذا، هذا شعر يهضروا عليه، هذا شعر. قالوا لي خارج، اصبر شوف. الله ربي يهديك، عدي لي جاله، هذا الجال هذا مهبل، هذا تقول لي تبطل لي في روحك fixe. إيه دوك de toute façon les moyens اللي كاين هكا، les moyens اللي كاين هكا. هكا تحل salon les joueurs ب fixe. لا ما نحلوش بهذا، انا les moyens تاعنا هكا دايرين، بصح انا نحل. هذا الجال تاع مهبل هذا déjà، والله غير الجال تاع مهبل، ماما متهلي انت ثاني، هذه صح. على حسب شعرك، وكان شتك شعرك شباب نروح نجيب لك انا gel top، شعرك ماشي شباب ندير لك fixe. لا fixe خلي. parce que fixe هذا تاع اللي ماشي شابين. قول والله. صار تشوف، اصبر تشوف، اصبر اصبر اصبر. ما تلعبناش دوك بالشعر. دوك انت علاه حجوز شباب، حبس حب بعد باش ما نقيسكش، سقم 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 سقم، اصبر تشوف اصبر. والله راني مدير لك غوستوك برك، والله غير كي رانا كي ربحنا، كي ربحت JSK البارح برك. هاي ما ربحت JSK، واش حدير؟ من ما كون راني كيفاه ما تلاعش طول، والله ما تلاع على البلايص هذو طول. صحيت يا رضواني، هكذا القبايل يزيدوا يحبوك اكثر واكثر. قدم لكم هذا البرنامج برعاية سكور سيفيتال. رامي احكي مليح. شو بعد هذا الجيل يهضروا عليه gel fixe. شو تينس، شو تينس ليه؟ non non. باك jamais مديت شعري à part زوج حفافين، كاين حفاف صاحبي. وانا هو troisième. والله غير كاين حفاف صاحبي طاهر، هو برك يكون عنده à l'aise كي ندخل ما اصبر اصبر. واش راح تقسم؟ واش راح تقسم؟ عبد الحليم حافظ والله. يا خويا عبالك دخلت لي دخل مخي، خليني نخدم. انا نهضر خويا، انا نهضر. انت دخلتها لي MBC الاغا. انا خادم، انا تشافي انا نمشط له تشافي انا ناشط له خويا، دوك خادم غير مع les stades، دوك انت تجي تعيلي راسي تدخل لي داخل مخي. لا لا خو خليني نخدم، تعيش خليني نخدم خو. déjà شو يا خويا جاني داني الفيز، دير لي coupe تاع داني الفيز. داني الفيز راسو مدور، انت راسك طويل شي كيف كيف. الاخر راسو مدور، ندير لك coupe تاع واحد راسو مدور وانت راسك طويل. لا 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 انا شوفك غير تهبط اخويا، وين هابط؟ راني نكسل فيه parce que درت له هذيك la pommade ما خرجتش عليه، la pommade اللي درتها ما خرجتش عليه، راني نكسل فيه. نيفيا واش من نيفيا؟ نيفيا خلينا كاين نيفيا من نيفيا نبدا نحكي لك انا. غادي نشوف ال fixe تاعك برك، خلينا اخويا الواحد. انا نكسل لك فيه مازال طايح لي الاخر. ما تخلينيش نديماري لك خاطرك même ال gel تاعك هذا ما درنا والو. خليني نكسل، انا نكسل لك فيه، انا ماشي حندير لك الجل في la fin كاع، الجل هذا حنحيه لك، يتنحى. خليني برك نخدم خدمة. بصح نسقسيك l'émission خي راح تبدا والله. انت درت لي coupe من انا نهضر، قلت لك خليني نهضر اليوم خويا. ما فهمتش. تهدر كي تريح في البيس وهدر خويا، قربحت لي راسي على بالك. دير لكم. قربحت لي راسي يا خو. روح لعب خفيف وخلاص، لعب خفيف، ما فهمنا والو اخويا. Bon، خلينا نشوف، خلينا نشوف، نشوف، اصبر، نشوف. غمضت شو عينك. ايه في وجهي يا راه. اصبر اصبر، اضغط راسك. اصبر. هو ماكش دوك ضويت نردك على عريس. بالك. دوك تري ماكش ترقد، ماشي انا. دوك نردك عريس، اصبر. الله خويا عريسك اليوم، ان شاء الله تفرح بينا العجوز. انت مزوجه؟ Non، شموري. تهنيت. طلعت شو راسك، نطراسي لك هذا. شنو اللحية؟ حبس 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 حبس، نطراسيها لك. اللحية ها. يا يما احنا هبل، خليني نخدم يا خويا. خليني نخدم، خليني نخدم، خليني شو نخدم. انا ندير لك قوسطوك خفيف يبا. نطراسي هذا، اصبر اصبر، حوايجك بالك، حوايجك بار. يا واش درتها؟ يا يما هبدي. قسما بالله غير مسطح، ماكش normal انت. اصبر. شنو هذا؟ اصبر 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 إيه، خويا. اصبر، شو هنايا ما طراسيتش هنايا. شعري يا راجل، راح نعيب اللامه والله. اصبر، كاين la lame، كاين كلش، كاين المقص، كاين تشوف. انت متهدي انت قسما بالله. اصبر اصبر اصبر. تبيك حاجة. اصبر اصبر. سيدي دير لي هذه، ايه papa Noël والله. شوف دوك تشوف روحك، دوك تشوف روحك. نحينا الشعر هكذا، نحينا الشعر هكذا، الناس ما يعرفوناش بشعرنا هكذا، الناحية ليا طول الشعر هذا ثاني. اصبر، شو واش راك دير اخويا؟ ما راسي تجيك، حففت قبل ما تجي، ما درت والو قبل ما تجي. اصبر اصبر. شنو هذا؟ اصبر شو اصبر، نمسح لك نستيك، ما تكسرش راسك. اسمع، قسما بالله غير راح نخش فيك على بالك، اي نحي لي السوق هذا، نحي، شنو هذا؟ اصبر اصبر اصبر. واش تستيكيني؟ كلبتني كل ابيض، تقول لي نستيكيك. اصبر شوف، اصبر اصبر. ايش؟ اصبر، ايش بيه؟ ايش بيه؟ انت اللي وش بيك خويا؟ ريس. حيهبلني يا خو، حيهبلني يا خليني نخدم، ياك الوقت، لا لا، الوقت على l'émission، خليني نخدم. ما طول لي. خليني نخدم. كول بدينا، خليني نخدم يا خو، على ياك الوقت l'émission نجوز، خلينا. اسمح لي خويا، avec tous mes respects، بصح تسمح خويا حمزة رواح. خليني ندخل، خليني ندخل مخي، ما خلانيش حاجة. نخدم. انت مهبول قسما بالله، قبيل حسيت نقولها لك parce que ما نعرف. السينما هذه. حمزة هذا. ما خلانيش نخدم هو. نحي، الله يبقى عليك سر، parce que راح نخش فيه دوكا طول. تخش مصباح. فيا. نخش فيك، ما تحكني MBC ni تشافي. يا ودي انا يا ودي مع الناس اللي خدمت معاهم انا كيف داير يا ودي بركة واسمك، أنا جايب لي انا. واحد وبنادم في قسطون ما تزيدش. جايب لي انا يا ودي، خلينا قالوا نخدم تشافي. هذه. او انا راه إيه، خادم مانيش غير- حاجة كبيرة، انا لعبت البارح البالو. إيه، أنا خادم غير مع لعبت les stars، البارح خويا. البالو ليشتا، والناس لعبها قبلي و ça fait plaisir، واني جاي، وهذه الدنيا فايده، ماشي في اللي سبق، في اللي سبق. قالش الناس واش تبهدايل هذه. ماشي انا حمزة عيبات كيف دايرين اللي خادم معاهم انا يا خويا. طيح لي تشافي. ايه تشافي، انا مشت له تشافي. صاد الملاعب، ما احنا الهداف. إيه. سيدي، يا روح تهدر هاك في الهداف، احمد امر ربي. هبط يدك، مصباح تطلع في يدك. قلقني. مصباح انت مطلع في يدك. انا الهداف والواحد joueur. كنت شفت بنادم واحد اخر. هاتي بركة بركة بركة. joueur وشعري بركة. لاتيتي. اسمك بركه. مانيش لاتيتي انا، راني باش نقول لك. صوالي وفي نموت وما نحملش بالله. مصباحك يا شو acteur انت يا joueur normal، joueur عادي سام، joueur سام. joueur انا. ماشي قاعد بترد روحك. joueur ballon ندور. حبيت ترد روحك الاخر. انت راح تروح، ما لي باليش. انا لا، انا الحمد لله، انا خدمتي تهدر. يا ريت خلينا الهضرة الزايده. كيف الهضرة الزايده؟ كلاني خويا، مصباح هو يهضر خويا. روحوا، انا غير خليها. صباح هو يهضر خويا، تخلي يدخل مخي. واش راك درت لي حمزة ثاني خويا خشيت. خليني نحي لك انا تبهدايل هذوما، ça va هكذا. كيف تبهدي خدمه، ما خلاني نخدم، ما خلانيش. نقول لك لازم نهار راسي راسك على بالك. هات شو المقص ولا هات شو المقص، شعره نحي له هذاك اصبر اصبر. تلقي لك مال مرة راك تحوس حمراء، قيل انا في الهداف ديرنا في العاجل. هذا نهار الاخر. اصبر شوف. هذا نهار الاخر، هذا ما توشيش كامل. اصبر اصبر اصبر، ما توشي شو شعره زيادة هذا، لا. اصبر خيري، نحي يدك، نحي والله يدك. غتقول لي واسمك برك. رضا رضا. رضا واسمه. رضا، والله ما كبير يا صاحبي. بصح يدك، نحي لي يدك، خليه يخدم. اسمعني، حاكمك منه. يخلي. وكنت تلاح. هذا بالك ها؟ انا حاكمك منا وكنت مثل المقص هذا تزيد خطوه نروح لك لبلاصه واحده اخرى. وشنو؟ دبر راسك. هادي نحي يدك. نحي يدك. المقص وريح من هنا هاك تشوف بلاصه. حمزه بعد شو حمزه بعد. اسمع درني قسطوك مصباح انا نقول لك راحت ليح سيدي اللحيه والشعر. خدمتي انت خليتها. وقلت لي اسمعني وقلت لي زعما مبالافري منا تجيب بلاصتك تشوف مني صاحب بلاصتك خدمتك. نحي يدك نحي يدك روح. نحي ما تلعبش بيدك مصباح تطلع في يدك. يا ريت تهنا مع الناس خلاص. مصباح تطلع في يدك خويا. اسمعني روح والله ماشي حمزه. شوف حمزه ليك هذا شعره normal. خلاص حمزه خلاص انا نعاود خلاص انا نحي لنا كلش بعد حمزه. بعد شو حمزه تنحي له انا نحي دوك. عندك كيس تريكو عندك كيس تريكو عندك كيس تريكو كل يوم يلبس له بناقص كون تريكو تاع 2 اورو وشنو؟ اسمح لي هات والله غير نقول لك تريكو 2 اورو. اسمعني 2 اورو. انا ما نطلع لك خشين ما والو تريكو خفيف. يدك يدك. لا تريد راح تولي تلعب وتولي تلعب. يدك. روح تريكو 2 اورو. خويا دار لك يا رضواني قبضنا عليك كيما تقبضنا على اصحابك. واش دايرين نجي واش دايرين نجي حمزه عيب عليك قسما بالله. هذه عدوانية وتقلق نرفز صح خلاها. خويا صحة رمضانكم وصحة فطوركم والشعب الجزائري والأمة العربية وصحة رمضانكم رانا في الهداف وبصحتهم حكمونا. وبلغوا سلامنا كاع ناس سطيف لما يشوفوا. bien sûr ناس سطيف وناس القبائل مناصري شبيبة القبائل.